فاتت جمعة على العيد وتوا جاء الوقت باش تبدا ال cure de vitamines متاعك. الجمعة الأولى بعد رمضان كانت بمثابة ال choc البدني، وتوا رجعت الماكلة والحلويات وتبديل وقت النوم، وبدنك عمل كيما reset و stabilisation لازمة. le système digestif توا رجع يخدم كالعادة، و l'absorption intestinale رجعت لل niveau متاعها العادي. يعني اي فيتامين باش تاخذه اليوم، بصيلاتك باش تستنفع به 100%. وعلاش ال timing هذا مهم؟ على خاطر البصيلات متاع شعرك توا بدات تفيق من stress متاع الصيام ولازمها دزة قوية، un boost. وكي تبدا ال cure de vitamines متاعك اليوم، ال résultat تبدا تظهر اسرع على الكثافة وال qualité متاع شعرك. استغليت الجمعة الأولى باش ترتاح، استغل الجمعة هذه باش تبدأ تبني. ونصيحتي ليه هو انك تمشي تستشير طبيبك في اقرب فرصة، هو اللي يطلب لك التحاليل اللازمة ويوصف لك ال cure de vitamines اللي تتماشى مع حالتك الصحية وتبداها في أقرب وقت. وكان عندكم أكثر أسئلة في الموضوع، اكتبوهم لي في les commentaires.